كيف تؤثر الأمطار المشعة بعد الانفجار النووي على صحة الإنسان. شلون دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء والمشاهدين، جدد معكم دكتور فراس العلي، واحييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. اليوم اجاوب على تعليقات كثيره واسئله تتعلق بموضوع البعد عن موقع الانفجار وكيف يؤثر على صحتنا، والموضوع الثاني بطريقه سريعه الامطار النوويه وكيف ايضا تؤثر على صحتنا. طبعا كلكم متابعين التصعيد اليومي المستمر بين روسيا واوكرانيا والدول الغربية وتلويح روسيا باستخدام الأسلحة الغير تقليدية أي الأسلحة النووية، ومثل يوجد الملايين من المغتربين العرب في ألمانيا، العرب في فرنسا، العرب في بريطانيا، والعرب في أمريكا وفي كل مكان، وجميع الناس. طبعا في هذه القناة أنشر الوعي والوقاية من مشاكل صحية كثيرة، فمن واجبي الإنساني والمهني أن نقوم بالتحدث عن هذه المواضيع، لأن احنا نتعرض لمشاكل للأسف بسبب هذه المواضيع، نتعرض لمشاكل صحية، الصحة النفسية تتعرض لمشاكل، والصحة الجسدية. اليوم جمعت لكم معلومات بالنسبة لهذا الشيء، سوف أقرأها لكم لنختصر الوقت، طبعا من مصادر صحية عالمية رسمية. خلينا ننتقل لهذا الموضوع. الإشعاعات النووية الناتجة عن انفجار نووي تؤثر على صحة الإنسان بطرق متعددة بناء على المسافة من نقطة الانفجار. في الحلقات السابقة أرجو التنويه تحدثت عن مواضيع مختلفة متعلقة باستخدام الأسلحة النووية وتأثير الإشعاع النووي على صحتنا، وجميع هذه الأمور يمكنك متابعة هذه الفيديوهات المختلفة في الحلقات السابقة، وسوف أخصص اليوم قسم أجمع به جميع هذه الفيديوهات. طيب، ما هي المناطق؟ نعيدها بطريقة سريعة وشلون تأثر على صحة الإنسان. المنطقة القريبة جدا أو المنطقة الأقرب نقطة إلى الانفجار. الأفراد هنا قد يتعرضون لدرجات حرارة هائلة تؤدي إلى التبخر الفوري، يعني لا راح يحس ولا راح يعاني ولا راح تتأثر صحته، يعني سوف ينتقل إلى رحمة الله بطريقة سريعة. حتى المتخبي واحد منهم في أعماق الأرض سوف يتعرض لجرعة هائلة من الإشعاع تقضي عليه خلال فترة زمنية بسيطة للأسف. زين، طب المنطقة المتوسطة البعد، هاي المنطقة التي يعني يتعرض بها الإنسان لمستويات إشعاع أقل، وقد تؤدي إلى متلازمة الإشعاع الحاد. طبعا من آثارها ومن أعراضها الإسهال، التقيؤ، الغثيان، عندك تثبيط الجهاز المناعي، وطبعا هذا كل شيء يسبب بتدمير الخلايا. طيب، هذول الأفراد قد يعانون في المنطقة المتوسطة البعد، قد يعانون من حروق إشعاعية سطحية أو عميقة بناء على المستوى الإشعاعي اللي تعرضوا له. المنطقة البعيدة، هذه المنطقة يمكن أن تسبب تسمما إشعاعيا على المدى الطويل، مما يزيد من الأخطار بالإصابة بالسرطانات المختلفة مثل سرطان الغدة الدرقية، تكلمت عن هذا الموضوع في الحلقة السابقة، سرطان الدم، سرطان الجلد طبعا، وتؤدي إلى أمراض القلب والأوعية الدموية. استنشاق وابتلاع الجسيمات المشعة يؤدي إلى تراكم إشعاعي داخلي مسببا مشاكل صحية مستمرة مثل التغييرات الوراثية أو الأمراض المتعلقة بالمناعة الذاتية. الإصابات تعتمد على الجرعة والتوقيت. جرعات صغيرة نسبيا قد تسبب تأثيرا طفيفا أو مزمنا، بينما الجرعات الكبيرة قد تكون قاتلة. وعنطوك مثل هيروشيما، أنه هيروشيما للأسف بعد يعني معاناتها بسبب هذا الموضوع كانت عندهم إصابات كثيرة جدا متعلقة بالسرطانات التي ذكرتها سابقا. هذا بالنسبة تكلمنا عن البعد وشلون يتأثر على صحة الإنسان في هذه المناطق حسب المسافات. الآن نتكلم ونجاوب على التعليقات التي تسأل عن الأمطار النووية. خلينا نتكلم عن الأمطار النووية. تعد من أخطر الكوارث التي تؤثر على الإنسان والبيئة، ولذلك تتطلب استجابة سريعة وفعالة لأن أضرارها كبيرة جدا. طيب، شلون تأثر على صحة الإنسان؟ أول شيء نتكلم عن الإشعاع المؤين أو المؤين. شلون بالعربي؟ أنا يعني
للأسف مضعضع بعض الشيء، فصححوا لي إذا غلطان. طبعا هذا الشيء يؤدي إلى التعرض للإشعاعات إلى إلحاق الضرر بالحمض النووي، ويحول الخلايا للأسف إلى الخلايا الطبيعية إلى خلايا سرطانية. طبعا عندك الأمراض الحادة تظهر بشكل أكثر كما ذكرتها بالسابق، من علاماتها الغثيان، الإسهال، جميع هذه الأمور، وما يعرف طبعا بمتلازمة الإشعاع الحاد. النقطة الثانية الأمراض طويلة الأمد، تكلمت عنها. السرطانات المختلفة، الإشعاع يزيد الإصابة بخطر السرطانات. تكلمت في الحلقة السابقة عن كل ما يقل عمر الإنسان كل ما يزيد خطر الإشعاع. طبعا السرطانات التي يتعرض لها أكثر الناس لا سمح يعني للأسف بعد هذه الأمور كما ذكرت سرطان الغدة الدرقية، سرطان الدم اللوكيميا، وسرطان الجلد. طبعا يوجد تأثيرات وراثية مثل اللي هي الجينات والطفرات، الطفرات الجينية التي تنتقل إلى الأجيال القادمة. التسمم الإشعاعي هذه مشكلة أخرى، استنشاق، وقاعد أقرأ بسرعة وأنا ما متعود أقرأ بسرعة باللغة العربية، وابتلاع الجسيمات المشعة يؤدي إلى تراكمها في أعضاء الجسم مثل العظام والكبد والكلى، مما يسبب إلى أضرار جسيمة على المدى الطويل. التأثيرات على الأطفال والحوامل، في الحلقة السابقة تكلمت عنه. يوجد نقطة مهمة في هذه المشكلة، في هذا الحدث الهائل. كل ما يصغر عمر الإنسان كل ما يزيد خطر إصابته بسرطان الغدة الدرقية، واللي عمره فوق 40 عام يكون كل ما يزيد عمرك عن 40 عام يعني يكون نسبة الخطر بالإصابة بهذا السرطان أقل. ولذلك يتعرض شلون يأثر على الأطفال والحوامل. الأجنة أكثر حساسية للإشعاعات وقد تؤدي إلى الإجهاض، تشوهات خلقية أو مشاكل في النمو العقلي والبدني. الأمراض الجلدية يمكن أن تسبب حروقا إشعاعية على الجلد والتي تكون مؤلمة وصعبة الشفاء. هذه الأمور كلها ويزيد الطين بلة الآثار البيئية التي سوف أتحدث عنها في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى، وشلون تأثر على حياتنا حتى الناس البعيدين. الكثير منكم يسألني دكتور بالتعليقات، هل دول معينة سوف تصيب يصلها هذا الأمر؟ هل دولتي؟ هل إخوان الكرام، هذه القناة طبية وما عندي أنا استطاعة ولا معلومات إنك تعرف وين راح تصير الحدث وشلون راح يأثر. لكن إذا صار هذا الشيء ثق تماما أنه سوف يأثر على جميع البشرية بسبب التأثيرات البيئية بشكل أو آخر، نتحدث عنه بالحلقة القادمة. طبعا تلوث المياه والتربة يؤدي إلى انتقال الإشعاع على الإنسان عبر الماء والغذاء، وهذا يزيد المشاكل الصحية على المدى الطويل. يقول لك الوقاية شلون؟ الوقاية الرسمية تذكر أنه يجب أن تتجنب المناطق المتأثرة بهذا الشيء، ما تروح على هذه المناطق، استخدام الملاجئ المخصصة للحماية من الإشعاعات. الكثير منكم يقول ما عندنا ملاجئ للأسف. تناول أقراص اليود لحماية الغدة الدرقية من الامتصاص الإشعاعي، ولكن هذا يجب أن يكون منظما من الجهات المختصة وتحت إشراف طبي. وأرجو عدم استخدام أي نوع من أنواع الأدوية إلا باستشارة طبية. طبعا مراقبة الطعام والماء للتأكد من خلوها من التلوث الإشعاعي. أقوم بقدر الإمكان وبإمكانياتي البسيطة محاولة لنشر الوعي ومساعدة الناس بأقصى طاقتي لكي يستفاد أكبر عدد ممكن منكم بالمعلومة الطبية الصادقة. يوجد معلومات كثيرة على هذه القناة، فيديوهات مختلفة يمكنك الاستفادة منها، وأعتبرها صدقة جارية عني وعن والدي يوم لا ينفع مال ولا بنون. حمان الله، أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.